السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في الفيديو ديال اليوم بعيدا عن الوصفات. اذا كما كتلاحظوا راه الطبيعه رائعه خلابه بين راس الماء وتازة. كاين بزاف ديال الغابات، واحد الجو زوين بزاف، خصوصا ملي كيكون فصل الربيع. دابا راه ما كاينش فصل الربيع، واخا هكاك داكشي زوين بزاف. كنصحكم تطلعوا وتشوفوا هاد الاجواء. هنا كما كتشوفوا وصلنا في الطريق، دزنا على واحد الكاسكاد كاينه في الطريق ديال راس الماء. تبارك الله الماء موجود مع طاح داك شويه ديال الشتاء، وكاينين 2 ولا 3 د الكاسكاد اخرين في الطريق، ولكن لتحت ما كانش عندنا الوقت باش نمشيو لهم هذا النهار. مره اخرى ان شاء الله نشاركوه معكم. هذا هو راس الماء بالنسبه اللي ما كيعرفوش. احنا وصلنا له هنايا، وهاد المنتزه اللي قلت لكم غنمشيو له كاين فوق راس الماء بشي شويه، مازال شويه ديال الطريق. ما حبسناش هنايا، ماشي لذاك المنتزه باش نتغداو تما ان شاء الله.
اذا هذا الموقع الترفيهي الاول، كاين فوق راس الماء، كنزيدو فوق راس الماء شويه وكنبقاو. احنا وصلنا له دابا كما كتشوفوا. فيه باركينغ ديال السيارات، حتى هو فيه طبيعه زوينه بزاف. فيه العاب ديال الوليدات الصغار فين يلعبوا. فيه بلاصه فين كيشويو الناس، يطلع معاه الغداء كيشوي تما. فيه حتى هو الكراسه، فيه الطبيلات، حتى هو بلاصه زوينه بزاف. كيطلعوا الناس وليداتهم كيلعبوا تما كيفوجوا. ولكن حنا ما حبسناش هنا، زدنا لواحد اخر فيه طبيعه رائعه اكثر واكثر. هذا هو الموقع الترفيهي الثاني. من هنا الطريق ديالو، من هنا كنمشيو لعين خباب. هي الطريق ديالها بيست، ما فيهاش القدرون، هاي بيستا، ولكن واحد الموقع اللي هو زوين، يعني كيستاهل ان الواحد يمشي في هاد لابيست على حسابه. دابا نوصلوا تشوفوه معنا. اذا كما كشفتوا معنا، هاد الطريق رائعه، واحد الطبيعه خلابه بزاف، مع الجو كان زوين، يعني كيستحق هاد الموقع اننا نمشيو له. انا عجبني بزاف، واحد الطبيعه اللي ما يمكنش تشوفها في المدينه. هنايا ملي كنوصلوا لهاد البلاصه كاين جوج ديال الطرق، كنمشيو للطريق اللي على اليسار، هي اللي غادي توصلنا لهاد الموقع ديالنا.
اذا احنا وصلنا للموقع ديالنا عين خباب. كما كتشوفوا من الدخله باين زوين، حتى هو فيه موقف ديال السيارات، باركينغ، فيه الالعاب، فيه البلاصه ديال الشوا، فيه الكريسيات، فيه واحد الغابه زوينه بزاف. وما كتلاحظوا راه كاينين الناس هنايا، الناس كيجيو في الصباح بكري. كان هذا الموقع ترفيهي زوين بالنسبه للوليدات، عندهم الالعاب فين يلعبوا، بالنسبه حتى للكبار كيبدلوا الجو داك الروتين ديال المدينه. حتى حنا جينا هذا اليوم لهنا، جبنا الغديوه ديالنا، وهذا هو المكان فين كيشويو. هاد البلاصه هادي هنا فين غادي نشويو الغدا ديالنا حتى حنا ونتغداو. ولكن نسينا الفخر وجدناه، نسيناه ما جبناهش معنا، وغادي نقضيو بالعواد. كان احسن اننا نجربوا الغدا على العواد كيفاش غادي يجي. جمعنا شويه د العواد وغادي نديوهم نشالو فيهم العافيه باش نطيبوا الغدا. شلنا العافيه ديالنا فين غادي نشويو الغديوه ديالنا بطرق تقليديه. استعملنا العواد الكاغيط باش نشعلوا العافيه كما كتشوفوا معنا. غديوه طبيعيه او تقليديه 100%.
كل شيء على العواد. درنا اتاي، شوينا الحوت، شوينا الكفيته ديالنا، سخنا الخبيز على العواد وجربناه. هادشي طبيعي رائع، مذاق هائل. سورتو اتاي مع داك الماء ديال هاد المنطقه، الماء زوين بزاف وخفيف، جا رائع. واخيرا نجلسوا ناخذوا الغديوه ديالنا بين الشجر وفي الغابه، مكان زوين بزاف، كنصحكم تزوروه، انا فعلا عجبني. ودابا حنا راجعين بحالنا بعد ما دوزنا نهار زوين في هذا المنتزه هذا او الموقع الترفيهي. كنتمنىكم تجربوه ان شاء الله، غادي يعجبكم بزاف. لان دابا نصور لكم شويه من طريق العوده. كما كتشوفوا بدا كيظلم الحال شي شويه والبرد، رجعنا بحالنا. في طريق العوده لقينا واحد الفاكهه اللي كما كتشوفوا هي ساسنو، اللي كتكون متواجده عندنا غير في تازة عندنا. لقيناها في الطريق ديالنا، تبارك الله. المنطقه كنظن معروفه بها، يعني اشجار عامرين موجوده بزاف. ودقنا بعض الحبات وصورنا لكم. اذا بعد ما دوزنا نهار زوين في هذا المكان هذا اللي كنتمنىكم تزوروه، فعلا هو واحد المكان رائع ترفيهي لا للكبار ولا للصغار. صافي رجعنا بحالنا، وكنتمنى يكون عجبكم لا فيديو، والى اللقاء في فيديو قادم.